غنزول كريم بوش هاد العلبة، ما كاين والو، كاين غير هاد الاسطوانة دابا هي اللي فيها كلشي يا كريم بوش. كاين عليها غير اسطوانة صفراء. ناكد لك بلي ما كاين حتى شي حاجة كريم بوش، لاحظ معايا مزيان مزيان، ما كاين والو. غنقول abracadabra كريم بوش وغادي نزيدك الفاكهة. 1 2 3. تفاح، تفاح، لون اخر ديال التفاح كريم بوش، وهذا التفاح كيشهي بزاف. يا سلام، واو، انا كيعجبني التفاح الاصفر. اذا انا كريم بوش انا كيعجبني كذلك نقدم اقتراحات جميلة اصدقاء ديالنا مشاهدينا. اكيد بغيتوا تعرفوا على السر ديال الخدعه هذه. الخدعه في هذه الاسطوانة القائمة. الا زولنا مشاهدينا الكرام هذه الاسطوانة هذه وزولنا هذه العلبة الكرتونيه، 1 2 3 اولي، عندنا اسطوانة. السر فين مخبي؟ طبعا كريم بوش عندنا اسطوانة باللون الاسود، وكذلك هذا الورق ال console اللي وضعنا حنا من الاسفل هو اللي كيساعدنا. علاش؟ الا زولناها كريم بوش، لاحظ معايا شنو يوقع. الا زولنا الورق الاسود بالطريقة هذه غيبان المشاهدين اللون الازرق، بالتالي غتبان الخدعه. غادي ينكشف لينا السر طبعا. وحتى اللون الاسود مشاهدينا الكرام فهو كيختاروه لاعبي الخفة باش يساعدهم في تقديم مجموعة من الاقتراحات. داكشي علاش حنا وضعنا بالطريقة هذه. دابا طريقه، عرفتوا السر، دابا طريقه تقديم الخدعه. كنوضعوا الفواكه ديالنا في المكان ديالهم، يعني كنجهزوا الخدعه ديالنا بالطريقة المطلوبة. اذا ها هما دابا الخدعه جاهزة. كنوضعوا هاد الاسطوانة قائمة، خصها تكون طول من الاسطوانة اللي لداخل، والاخرى خصها تكون في اللون، ولكن على اساس تكون قصر من هاد العلبة الكرتونيه. هذه هي الخدعه مشاهدينا الكرام. اذا علاش ما دابا تاخذوا كرتونة وتاخذوا بعض الفواكه ولا اي حاجة عندكم في المنزل، اشياء اللي ممكن توضعوها في هذه الخدعه هذه. كريم بوش. جميلة الهلالي، فكرة ممتازة وسهلة. اذا سهلة. كنتمنى اصدقائي الخدعه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وغنمشيو مباشرة للمرحلة الاخيرة، هي مرحلة ديال الاوريغامي. أصدقائي الصغار، مازال متواصل معكم وآخر اقتراح في هذه الحلقة هذه وفي عالم ديال الأوريغامي. اليوم غادي نصنعوا لعبة جميلة بواسطة ورق الأوريغامي. تبع معايا كريم بوش. الأوريغامي، ودائما الصديق الهلالي بورقة مربعة وكيخرج لنا أشكال عجيبة وغريبة. إذا نبداو على بركة الله. كريم بوش. نعم الهلالي، جميل. عين كترمش. طبعا كترمش كريمبوش. هذه لعبه جميلة بواسطة ورق الاوريغامي. اذا مشاهدينا الكرام، بهذه العوينة هذه كنتهيو اقتراحاتنا لهذه الحلقة هذه، والموعد ديالنا ما تنساوش دائما على نفس التوقيت، نفس القناه. وبسلامه.